السلام عليكم ايتما سويثما. تمني ان شاء الله غير قاقكني مليح نهاركم تشاركخ يجن اغرو مش فاينخ با اولي يتزد سبحان الطاس يقوتي حنجان يغاس ندي قوتي فايدي صباح الطاس اني اسيكم مثل تشاركخ يفضى سبحان يقوتي غاشين يخ الصباح يغاس نتوشم متكسين عليكول يعضو بسوا الطاس مراغني كسين قوتي يتفهم دي كده يتمسويت من الطريقة النص وذا سوية التصنينات بسم الله. غاري كيلو فارينة ازيني ترو نشفاي حمى توارنت ازيني ترو نشفاي 500 غرام نشفاي حمى اقص يد 1 كيلو دو فارين 500 غرام نو لي شو 100 غرام السكر 100 غرام السكر و 100 غرام دو سكر اتغريغو شفاي 3 طنجايين لا لوفور دو بولونجي نيخ بسقان الخميره وغروم او 3 cuillères de levure de boulanger نيخ 3 طنجايين الخميره وغروم اثنك شفاي حما je les mets de le chaud le lait tiède pas trop chaud avec le sucre et 2 sachets de sucre vanillé 2 œufs et un pot de sel, c'est tout. c'est اقتصادي ذا سبحان الطاس ويتوي بوش حاجه يتفضي شني خصها تجنت الخماره حتى التاري جي ليسي لا لوفور دو بولونجي reposer 10 à 15 minutes. après ازس خلط خزايس فارينايين 2 تشغلين لو نسقان فاني 2 sachets de vanille et 2 œufs entiers. 2 متجارين كمرن 2 تشغلين فاني داس 2 16 غرام أتخاوض شويت باش تسبلو كي خماشينا يخصص ويتري شي قصح الطاس ويتري شي يعضب الطاس لا بات ايموجين خصص تري لا بات ني ترو دور ني ترو ني ليكيد لا بات ايموجين جي مي ان بو د سيل اكخر مرح ما اكخر ديرنيير هتكخدي ماشينا هذا يتوك غاري 120 غرام من الزبده 120 غرام من الزبده و 120 غرام دو بور كوبي اون مورسون تمبيراتور امبيونت خاصك تكوبي نتوما مزيانه تجي تمبيراتور نسخ 5 سقان خطابره توانت نمشي قالت لهذه توزرمي وتوزيرشا عيني دجاج اما شنو مسمنات صافي ديك هذا لا بات ديكولي sur les côtés توانت et ça veut dire il est prête ديت لا بات وترسقشا دي بانيوت اقت توجد صافي شتغ دي جن تبانيوت نخي جن بول كي خدايس شوت تشمراتش باش هذا الساسخ غرو مني اقاش يوسد لاباط نستا سبحان لاباط ايموجين وتجيب وتوزر وتجيب وتقصاح اقات مويان اما شنو لاباط المسمن روخا السيجو خاميين دي زشت باش مي دغا يسمم وذا يرسق دي بانيوتين باش تستعاد فاصل الى مامطومتري تحاذيختي في السنين وذا دير السق والو grâce à man souhaite frais une boule non grâce à man one souhaite j'ai mis de l'eau chaude en bas de la pâte dans un autre bol comme ça la pâte ça se repose mieux روخا قص les morceaux على حسب les morceaux زعما كنت ميزان je mets la balance et je mets 80 à 87 grammes pas plus غير 80 حتى 87 غرام يشتربوا ستا مزيان صافي ما لوغاش نتوري ميزان كنت تربوزين نتا مزيانين وصافي ديك خنت خصها نتقع كيف نتقع كيف باش هاد يسموني كزنوزو بولونجي ايوا سيده سبحان الطاسه تي حرامين يوستي شنا يعضب وتجيبهم من نصغزي المكازات ولا انت سربو عيط مسرسق هذا خير على حساب وقامانيت نتدات ولا نتسنت من داستكينت صافي اتجمع خاميين اسك لا فورم با اولي خصك تجن مين تربوعين جن مين قرصنت شويه وها شنت قرص خنت السنيت تغولي خنت خفنسنت توالنت
اي صافي باش يوش يفيرني دي صغا داخل توارنت يتزدي صباح امين صافي. اي جيت ياتح جي ليسي روبوزي انكور 25 مينوت ان دمي اور 20 مينوت 25 تاع زين ساعات على حسب التمبيراتور دو لا كويزين سو دي با دو تمبيراتور دو لا كويزين. ابخي قعق بغدغاس غسلت الجنته ديالها تحت تورنت اسمم يريد تورنت عقب بغدغاس خاو خيشت متجاتش جي ميلونجي ان اوف افيك ان بو د لويل فيجيتال اي ان بو د لي خاو خدام متجاتش كي شويه نشت شمرات شويه نمشى سقاني وني نشفاي اي دهنا خدمت الزايسن خدمت وزر مش مي كاغاش نتوزر كاغاس انت مين تفتحيني نبا اولي يستحمي خفاران يستحمي خطاره مي حماس سوي خديت غا 160 دوغري صافي ساسخت دايسن تيقطع هذه حمامي شنا مرات الشمت ما شاء الله تبارك الله يسيد سبحان الله ايثما سويت ما تمنيخ ان شاء الله داكم يعجب توري مع السيتي فيراتيني غادا خرامون بريوش مي سامبا اولي مي حسن زي با اولي انستر زي كارفور نغزي الماغازين تاع مقراني نيغ يتزدبون نيكز نوزا بولونجي تراديسيونيل يا سيدة سبحان الله ما شاء الله تمني خيث ما سويت ما تسيم تمني خماري عجباكم هذا الجمجم جمعي كومونتير جمعي جامعة فاكم باش سنخ مشحر ومي يعجب عاود ما راه ما يعجبش جمعي ديسلاك ني قماس وما يعجب توفم غا القناة مرحبا بكم ألف مرحبا يثما سويثما غيردي كي شويه نيتيلا دي قدو حنينين شويه نيتيلا شويه كونفيتور نفريز وري الجنمه ناس تعجبن صافي قاس وجد غاس نقوتي غاو عشي حنجان تمني ان شاء الله تسيم هذاكم يعجب هذاكم دي فغ امشي دي فغ ما راه يساوم تشوت صوفي فارينا ني قصيح تسوا وما طاسني خاني مسج 4 5 طن جايين نوش فاي حمات وصافي ما راه توارنت واش دي فارينا قد جا فارينا سس جا فارينا وسشا زانت ما شاء الله ممشي ديوسا يوزد ما شنو البونج يضاب وتمسرسي قشا دي قربوزان شي حاجه ني غير غيما اما شنو البونج نتمنى ان شاء الله يثما سويثما هذاكم يعجب قد جبرت يوسدا سبحان سوا تصم شيكات ورمت عافاكم هذا تتمشى الجمايه سوا لو بوس جامني لو بوس كي جام با باش تسنخراتو فهمت القناه غوست التريفيه القناه نوم قناه النخ مزيغا تمني ان شاء الله هذاكم يعجب عافاكم بارطاجي مي كي دي فيديوهات نوقع الاصدقاء نوم ويخاكم ويتسنم قاع بارطاجي فيديوهات عافاكم ايت ما سويت ما غادي ديت في نغاس القناه مرات غاش نتجام غاش نكومونتير يخزاح فيديوهات نشن حتى كمرن عافاك تبارك الله وفيك انت خمنه تجنتاي جام تجامنتاي كومونتير اي تو عافاك شكرا تشكركني تسوطاس او ميني خاطورتني ان شاء الله يتمسوا يتما تشكركني وعافاكم تخزن فيديوهاتينو بارك الله فيكم فيديو نوني تنجد ان شاء الله سامح ماي مارس ور خطاس حيت تسبليكيرت كني تسويت ما باش تقنت لا غوسات تتفق امشي يتفق يتمني ان شاء الله هذاكم يعجب تمني خاكم داس خفسوس خاو ميني خاطورتني ان شاء الله يتمسوا يتما بسلامه.